رسميا الزمالك يعلن الانسحاب من لقاء القمه. تاني حاجه معانا وهي الاهلي يعبر الاتحاد وباقي على الحلو تكه. اخر حاجه معانا وهي زمالك اسوريو بدا يستعيد جزء من شخصيته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. انا محمود محسوب ودي قناتي على اليوتيوب. شرفنا بالاشتراك في القناه واضغط اللايك التمام للفيديو ونخش في الموضوع على طول. الاهلي يفوز على الاتحاد السكندري بثنائيه، والثنائيه دي نفس عدد النقاط اللي باقيين للاهلي عشان يفوز بالدوري رسميا، الا اذا كان لبيراميدز راي تاني في ماتشه مع سيراميكا كليوباترا، لان بيراميدز لو اتعادل الاهلي هيتوج رسميا بالدوري، بيراميدز لو خسر الاهلي هيتوج رسميا بالدوري. طب ماتش الاهلي الجاي قدام الزمالك، فبغض النظر عن النتيجه لو بيراميدز قرر يعمل حاجه من الاثنين دول، بغض النظر عن نتيجه لقاء القمه بين الاهلي والزمالك، الاهلي ممكن يتوج في الحالتين، ان بيراميدز يتعادل او انه يتغلب. لو بيراميدز كسب الاهلي ممكن لو كسب الماتش الجاي ده يتوج رسميا في لقاء القمه. طب تيجي تسالني انا شخصيا وتقول لي انت عايز بيراميدز يكسب والاهلي ياخد الدوري رسميا، اقول لك لا، انا عايز الاهلي يكسب الزمالك في ماتش الاهلي والزمالك اللي هي بطوله خاصه، وعايز الاهلي ياخد الدوري في ماتش الزمالك عشان يبقوا بطولتين مع بعض. لان ماتش الزمالك ده رونق تاني، شكل تاني، طعم تاني، بطوله خاصه ليها الرونق الخاص بيها هي. على الرغم من اني شايف ان ممكن ماتش الحسم الدوري الاهلي محتاج نقطتين، ممكن يبقى ده في ماتش الزمالك، لان الزمالك بتاع اسوريو دلوقتي مختلف نسبيا. الزمالك بدا يتحسن بشكل كويس نسبيا، لكن مش هو ده الزمالك اللي كان بيلعب مع فيريرا قبل كده. لا، الزمالك بدا يحسن اوضاعه، بدا يقدر يعمل الخطه التكتيكيه بتاعته. الزمالك عنده خطوط الدفاع وعنده الخطوط التكتيكيه ضايعه، يعني الزمالك كويس جدا في المنطقه الاماميه، طبعا بفضل احمد فتوح وبفضل احمد سيد زيزو، بس مفيش حد تاني في الزمالك حلو. لكن اللاعبين دول لما بيكونوا فايقين بيقدروا ياخدوا معاهم الفريق لفوق. فالاهلي لو استهتر او دخل الماتش ده وهو مستهتر وعايز يكسب، لا، الزمالك هيكسب الاهلي، وساعتها الوحيد اللي ممكن يزعل هو كولر، لان كولر عايز يخلص الدوري ده بلا هزيمه، وعايز يتوج في البطوله الصغيره اللي بين الاهلي والزمالك، وعايز يتوج بالبطوله الكبيره برضه على حساب الزمالك. بمناسبه كولر ده راجل سويسري غلبان جدا وجاي لنا على باب الله كده، يا دوب لسه حاسم الدوري بس بدون هزيمه. لحد دلوقتي هو اقوى خط هجوم، لحد دلوقتي هو اقوى خط دفاع، 11 كلين شيت متتالي، ملك الثلاثيات في الدوري المصري، خد كاس و2 سوبر وبطوله افريقيا، ويا دوب بس قافل الباب على القاره الافريقيه كده وقلع الحزام وهتك يدعك في الكل. لكن هنا الحكمه، ما شفناش حد طالع بيقول ان احنا هنفتح سوبر ماركت لكولر وهنعمل كورسات وتاهيل للمدربين والكلام الهجص اللي بنشوفه على القنوات التانية، تاهيل للمدربين المصريين، وان كولر جاي يطور الكره المصريه، وان هو جاي مش عارف ايه، ولا كل الهري ده شفناه. مجرد هو مدير فني للنادي الاهلي، مجرد بيلعب ماتش بيكسب بيحتفل مع لاعيبته، تاني يوم يفكر في الماتش اللي بعديه او الماتش اللي بعده بس. ودي لقطه عظيمه جدا بتبين لك قد ايه حب لعيبه الاهلي للمدير الفني مارسيل كولر. اللقطه دي عظيمه مش عشان اللعيبه خدت الدوري، او انت شايف اللعيبه دي بتحتفل مش عشان خدت الدوري، بالعكس كولر قال للعيبه قبل ماتش الاتحاد السكندري وانتوا عايزين ايه؟ يعني انتوا عايزين مني ايه دلوقتي اقدر اعمله لكم يقدر يريحكم؟ قالوا له احنا عايزين يوم واحد بس اجازه. قال لهم طب اكسبوا ماتش الاتحاد وانا اوعدكم ان بعد ما تكسبوا ماتش الاتحاد وتأدوا الاداء الكويس جدا انا هعمل له هديكم يوم اجازه. الراجل نزل بعد الماتش، اللعيبه كسبت، رجع نزل جمع اللعيبه في ارض الملعب، قال لهم هاتوا اللعيبه المستبعده اللي كانت مستبعده اللي في المدرجات، نزلهم كلهم وقال لهم يا جماعه انا وعدتكم ب 24 ساعه اجازه، خدوا 48 ساعه اجازه. طبعا انت شفت الاحتفال العظيم باللعيبه، اللعيبه شالته وطلعت بيه فوق، اللعيبه مش مصدقه ان هي هتاخد 48 ساعه اجازه قبل ماتش الزمالك، وهنا اللعيبه احتفلت وكانها خدت بطوله مش خدت اجازه بس. ده يبين لك حب اللعيبه، لان الحركات دي ما بتتعملش، ما تعرفش تصنعها، الحركات دي بتطلع بالطبيعه وبالفطره. انسحاب الزمالك رسميا بعد اعلان اتحاد الكوره اسناد ماتش لقاء القمه بين الاهلي وبين الزمالك للحكم محمود البنا، او يعني بالاحرى لطاقم تحكيم مصري. اعتقد بكده ان الزمالك هينسحب رسميا، لان مرتضى منصور اعلن من يوم ان لو الماتش ده اتلعب بطاقم حكام مصري مش اجنبي هو هينسحب رسميا. هو عايز طاقم حكام اجنبي، طبعا اللائحه بتقول انك انت لازم تطلب طاقم حكام اجنبي او تطلب تغيير الحكم قبل الماتش ب 14 يوم. مرتضى طلب قبل الماتش ب9 ايام او بعد، من 9 ايام او من 10 ايام. فهل كده هتعرف تنسحب رسميا ومش هتلعب الماتش؟ اعتقد لا. مرتضى دايما ما بيحبش يكون في حدث اكبر منه او حاجه تكون مغطيه عليه، مغطيه على الكلام اللي هو بيقوله او مغطيه على زوره. يعني ماتش ديربي بين الاهلي والزمالك والناس كلها مستنياه، الاهلاوي مستني ان الاهلي يكسب ويحتفل بالدوري، والزمالك مستني ان الزمالك يكسب ويعكنن على الاهلي انه ما احتفلش بالدوري في الماتش ده،
وهكذا. وده الطبيعي جدا جدا جدا. مرتضى يسكت؟ لا، مرتضى لازم يطلع ياخد هو اللقطه، لازم يعلي على الحدث اللي موجود دلوقتي وياخد هو اللقطه ويخلي كل الكلام عليه. انا مش هلعب، انا هنسحب، لا اصل احنا هنلعب، لا انا هنزل اقعد مع اللعيبه واقول لهم هتعملوا ايه، هنزل اروح اقعد مع اللعيبه والمدير الفني واعمل الدوريه اللي بعملها قبل الماتش ده كله. هو بيعرف ازاي ياخد اللقطه وبيعرف ازاي يشد الجمهور اللي بيحب الحاجات دي او بيحب الاسلوب ده معاه، وده مرض للاسف. طب ملخص الحكايه في نهايه الكلام، الاهلي لحد دلوقتي واخد العلامه الكامله في كل حاجه، والزمالك حاليا بيحاول يكون شخصيه للفريق مع اوساريو اللي داخل البطوله العربيه كمان تقريبا او في اخر شهر 7، يعني يعتبر كمان 15 يوم، ولحد دلوقتي ما جابش ولا صفقه، وعنده ازمات وعنده غرامات وعنده قضايا وعنده ايقاف قيد، ومحدش فاهم لحد دلوقتي او عارف لحد دلوقتي مين هو رئيس النادي ولا مين مش عارف ايه، وكل يوم في مشاكل شكل ومؤتمرات صحفيه، والاداره مش عارف بتبيع في النجوم والكلام من ده كله. وامام عاشور سابهم، وامام عاشور راح ميتلاند وعمل كوبري وراح للاهلي وطلع المهموز من عينيهم، وساسي ضحك عليهم في الاخر، وليله كبيره قوي سيادتك. طيب ملخص الكلام ده كله، سياده المستشار لما الزمالك كسب فيوتشر ووصل للمركز الثالث اللي هو مش هيعرف يوصل لاعلى من المركز ده قبل نهايه الدوري بالنسبه للاهلي ب5 ماتشات وبالنسبه للزمالك بماتشين 2. مرتضى سايب الكلام ده كله وبيقول لك احنا دلوقتي وصلنا للمركز الثالث اللي كان واخده الاهلي السنه اللي قبل السنه اللي فاتت ولعب فيه افريقيا، وهنبعت خطاب للفيفا وللاتحاد الدولي وللكاف علشان نلعب افريقيا زي الاهلي ما لعب السنه اللي فاتت. هموت واعرف الاصطفى او القناه دي كلها بكل اللي بيجوا عليها كده، وبالذات الجماعه بتوع بالليل دول اللي هم اللي احنا بنقعد نذاكر منهم دول، الاصطفى اللي انتوا بتقضوها دي بتقضوها من عند مين؟ الاصطفى دي عنب والله العظيم. ولكن بيقولوا له البضاعه بتخسر يا معلم ومش عارفين نكسب. قال له طالما بيقولوا لي يا معلم لحد دلوقتي يبقى مفيش مشكله. بس كده يا صديقي العزيز، دي كانت حلقتنا النهارده. لو عجبتك الحلقه اشترك في القناه واضغط اللايك للفيديو وخلي الكوره ليك. سلام.